حقيقة البنت سبأ، هادي واحد ال compte ديال واحد البنت في تيك توك كتورينا اليوميات ديالها وحتى فين كتقرا، ولكن الاغرب من هادشي انها كتصور في المقبرة. خليكم تشوفوا الفيديو. كيف ما شفتوا في هاد الفيديوهات، سبأ كتورينا فين كتقرا، كتقول ان المقبرة هي دارها الثانية. ومن بعد ما لحت هاد الفيديو غيولي ترند وكلشي كيدوي عليه، وغيمشيو وغيسولوها وغادي ترد عليهم بهاد الفيديو. شنو قصتي بالمقبرة؟ قصتي انه انا ما عندي اي قصة، انا كل يوم اجي من 8 لل12 او 1، وهاي مو مقبرة اطفال ومو في الكار، واني اجي كل يومية بال12 يعني بال8. واش ما لاحظتوا والو؟ كيف ما شفتوا في الفيديو علامة ديال الضرب في يديها ديالها، وكانت عاود تاني مكتوبة في واحد القبر سميتها سبأ. وانا فين يخرجوا بزاف ديال النظريات، ومن بينهم ان سبأ ميتة، القرن ديالها هو اللي كيصور. كتبوا لي الراي ديالكم في التعليقات.